من بجاهك العظيم يرحمنا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، يا من بجاهك العظيم يرحمنا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، يا من بجاهك العظيم يرحمنا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، يا من بجاهك العظيم يرحمنا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شمس الهداية. اللهم صل على